حبس. هذا راجل سحر هدية باش تخدم في الحرام وتجيب له دراهم. هذا سحر اسود مخدوم بجلد ضبع والسومه تاعو تفوت 100 مليون. والمشكل ماهوش هنا، ماشي مرا سحر التمر، راجل سحر. وهذا السحر ماشي باش تولي تحبه ولا، هذا سحر الفواحش. دالها هذا السحر باش تولي دير الفواحش والزينة حاشاكم خاوتي باش يخدم بها. والبنات كي يكونوا عاقلين ولا ما حبوش يخرجوا طريق، بهذا السحر حب يخرجها على طريق. وهنا اللي نفهموا بلي ما لازمش نهضروا في بنات الناس وكاع واش يكونوا الصفات فيهم. هذا رقيق لهم ما نقدرش نقرا لكم واش مكتوب في هذا السحر. ولقى زوج اوراق كاتبين فيها تسليط الشهوات على هذه الطفلة ولازم تسمع له كاع واش يهضر لها. شوفوا سبحان الله وين وصلنا. من هذا الفيديو نتعلموا بلي السحر ما يتعلقش غير بنساء، حتى برجال وحتى بلا مرفه وحتى بلا متعلم. ولازم ما نهضروش في بنات الناس وكاع واش نشوفوا فيهم ونقولوا الحمد لله الذي عافانا مما ابتلاهم. انا هذا الفيديو صدمني بزاف، والبنات خذوا حداكم قد ما تقدروا. واذا عجبكم الفيديو ديروا لي abonner، ما تخرجوش حتى ديروا لي abonner وتخلوا لي commentaire. سلام.